يا عين فيض الله والعرفان يسعى إليك الخلق كالظمآن يا بحر فضل المنعم المنان تهوي إليك الزمر بالكيزان يا شمس ملك الحسن والإحسان نورت وجه البر والعمران قوم رأوك وأمة قد أخبرت من ذلك البدر الذي أسبعني يبكون من ذكر الجمال سبابة وتألما من لعوة الهجران وأرى القلوب لدى الحناجر غربة وأرى الغروب تسيلها العينان يا من غدا في نوره وضيائه كالنيرين ونور الملوان يا بدرنا يا آية الرحمن أهدى الهداة وأشجع الشجعان إني أرى في وجهك المتهلل شأنا يفوق شمائل الإنسان وقد اقتفاك أولو النهى وبصدقهم ودعوا تذكر معهد الأوطان قد آثروك وفارقوا أحبابهم وتباعدوا من حلقة الإخوان يا عين فيض الله والعرفان يسعى إليك الخلق كالظمآن